السلام عليكم. اليوم عندنا واحد القصة اللي زوينة بزاف، قصة اللي فيها عبرة، قصة اللي فيها بزاف ديال الحوايج اللي غنستافدو منهم، اللي استفدت منهم حتى انا ملي قريتها. صراحة قصة استوحات من الواقع، صراحة قصة زوينة وواعرة بزاف. قصة اليوم هي قصة ديال البنت دهيبي. البنت دهيبي كان الاسم ديالها هو سميتها أحلام. أحلام كان عندها 4 ديال الخوت، وكان باها اللي كان دهيبي كبير، وكانت سميتو سيدي قاسم. كان معروف، كان تاجر كبير، عنده بزاف ديال الفلوس، كان كلشي عنده. وكانوا عندها 4 ديال الخوت، وكانوا دوك خوتها كاملين كل واحد فيهم عنده دارو وعنده المحل ديالو ديال الذهب، كل واحد داير التجارة ديالو. وكانوا مرة مرة كيجيو عند باهم وكيجيو تما للدار. لكن أحلام